Hey، السلام عليكم، كنتمنى تكونوا مزيان، اموركم بخير. Donc اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا هاد les outils كاملين اللي كاينين في فوتوشوب هنايا. الفيديو غيكون طويل، سمحوا لي بزاف، ولكن المهم قررت على انه يكون الفيديو طويل باش ما نبقاوش عاوتاني كل مرة بحال Illustrator كل مرة نديرو outil outil outil، ما جاتش. Donc غادي نبداو اول outil اللي عندنا هنايا ديال déplacement. Donc بام بام contrôle Z نكليكيو عليها. Donc هذه هي ديال déplacement. باش نتفقوا على واحد القضية، ملي كنبداو نخدموا على شي فوتو كيف ما كانت، هو من الاحسن نديروا ليها copie. علاش؟ باش حتى لو وقع لنا فيها واحد المشكل ما نبقاوش نرجعوا ونقولوا لا contrôle Z. Donc كتشد هذا كتكليكي كتجليسيها لهنا بام، ولا كدير contrôle، كدير contrôle J، contrôle J عقلو. Donc هاني درت واحد copie ديالها هنايا. نمشيو اول حاجة قلنا هاد l'outil ديال déplacement، كديبلاسيها، لاحظتو كديبلاسي. انا contrôle Z هنايا نفس القضية غير l'artboard. Donc اول حاجة هادو ديال les sélections تقدر دير بهم ال shape، تقدر دير بهم اي حاجة. Donc يعني كليكيت واحد ال shape هنا، بغيت نعمرها بواحد اللون مثلا، نمشي هنايا كنختار اللون، ولا كنمشي غير هنا كنختار اللون اللي بغيت وكنكليكي على contrôle sup، contrôle sup. ومن الاحسن هو اللي كنا غادي نرسمو contrôle Z contrôle D باش نحيد هذيك ال sélection. من الاحسن ملي كنكونوا باغي نرسمو كتكريي واحد ال calque اخرى ولا couche اخرى هنايا ورسم عادي. هنايا كاينين هذوك les frames كاملين، هنا الدائرة ولا هنا ال rectangle، كريي واحد rectangle contrôle sup باق كتعمرو. ملي كتبغي تحيد هاد ال sélection كدير contrôle D، contrôle D عقلو. Voilà نفس القضية هنايا، هادو عبارة عن واحد الخطوط. نبدلها حتى هي contrôle sup، لاحظوا معايا شي هضره، contrôle sup، وهادو ندير الطول. Donc contrôle sup، contrôle sup. لاحظوا معايا انا باش نتفق واحد القضية من دابا كما قلت لكم les calques باش نتعودوا عليهم. هو لاحظ معايا انا الا بغيت نمحي هادشي كامل، هاد اللعيبة اللي درت، يكفي انني نمحي غير هاد ال calque، نقدر نجرو نجليسي نحطو هنا باق صافي كيتمحى كامل. حيتاش انا في داك ال couche فين زعما خرمزت داك التخرميز كامل. وهادو ديال ال sélection. Donc باش نتفاهموا واحد القضية، هذا فوتوشوب 2018. المهم les versions الجداد ديال فوتوشوب فيهم شي حوايج زوينين. ان شاء الله غادي انستالي ان شاء الله 2020 وغادي نوريكم واحد sélection اللي كتسيليكسيوني لنا l'objet. Donc هادي lasso هادي كتكري، كتبقى تدور، كتونتوري نتايا العجب عندك. وهذا لاحظوا معايا بغيت ندير هذا، بغيت ندير من واحد ال copie، كنكليكي droite كندير هنايا عندك layer via copy ولا عندك layer via cut. هنايا اما كتقطعو voilà. لاحظ معايا الا حيدت هذا اش غيضرب، نضرب بقى لي غير هذيك ال partie اللي درت لي انا copie منها في واحد ال couche اخرى. حتى لهنا مزيان يا اخوان، كلشي simple. نرجعو هادشي ونديرو contrôle Z باش نرجعو داكشي contrôle، sinon كنديرو لا باش نشوف واحد القضية، sinon كنديرو هنايا layer via copy عادي، هنايا كنحطو طان، ولكن الا رجعنا ل original donc كتبقى نفسها، فهمتي، ماشي ما تحيداتش. اما الا رجعنا ل contrôle Z ديك علاش نديرو بام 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 نرجعو بالزربه. لاحظوا معايا الا حيدت هذا، شفتوا لاحظتوا معايا contrôle Z contrôle D باش نحيدوها. Donc هادشي راه simple، غنمشيو عليه بالزربه باش ما نبقاوش نصدعو ريوسنا. هنا كاين طان طان طان، هنا كدور عادي، فهمتيني، حتى هي نفس القضية contrôle D. الحاجة الاخرى اللي هي magnetic lasso، هذا اش كيدير؟ هذا كتعطيه هو كيحاول كيدير لك هذوك les points d'ancrage، كيديرهم هو في واحد البلاصة معينة. C'est bon مثلا هنا مزيان. بغيتي تكوريجي سميتها ال sélection عندك، كنمشيو لهنا select and mask. هاد select and mask كيعطيوك هاد اللعيبة بحال هكا، كتهود لها l'opacité ديالها باش تشوف ال plan ديالها. Donc لاحظ معايا هادي راه باقا، donc كندير لها بوم لا contrôle plus contrôle plus. كتمشي هنا واحد القضية، ملي كنبغي نكبر ولا كنصغر كنكليكي على alt، كنبقى مبوانتي على alt وكنكليكي droite في la souris، كنبقى مبوانتي وكنبقى هي gauche droite كتكبر. وهنايا شوفوا لاحظوا معايا هاد ال hardness هنايا، الا طلعت ونزلت هذيك la souris كتزاد ال hardness عندي، نخلوها 100%. ونصغروا هاد العجب ديالنا. OK، donc نكلي pointer على Alt باش هادي غنزيدها باش PC عندي. يا سلام، لا ماشي هادي، نشوف contraste. OK هادي هنا. Donc كتبقى تتبع معاه بحال هكا حتى كتسيليكسيوني l'objet عندك كيما بغيتي، كدير OK. Voilà هنا كيعطيك contrôle zéro، كتعطيك غير la main. Donc بحال هكا باش كنكوريجيو. Donc عقلو select and mask، كتدخل كتكوريجي فيها la sélection عندك. وغادي نشوفوا هادشي في les exercices وغيبان لك داكشي زوين. Donc انا غير بغيت ندير l'introduction لهاد les outils كاملين باش ما نبقاوش كل فيديو نديرو فيه. Donc فيديو غيكون طويل، غير سمحوا لي، ولكن هذا هو ال plan. اش كاين اخر؟ Contrôle D. هنايا غادي نمشيو لهادو تا هما نفس القضيه، تا هما هادو كيسيليكسيونيو ليا. لاحظ معايا طن، voilà كيسيليكسيوني كل لون كيسيليكسيونيه كامل. Contrôle D، هذا كل، لاحظوا معايا كياخذ هذاك اللون، هذيك la marge ديال اللون اولا ال range ديال اللون كيسيليكسيوني كامل. فيما كان شي لون بحال هكا كيسيليكسيوني. لان مزيان. Contrôle D. ال crop هادي ملي كنبغيو نديرو، كنبغيو نصغرو واحد الحجم ديال التصوير عندنا واش لعيبه، او ال frame ديالها ولا الكادر ديالها، كنديرو بها القضيه وكنمشيو هنا وكنديرو les valider. هادي غنشوفوهم من بعد اش كيديرو، غنشوفوهم مزيان اش كيديرو هادو. هادي كدير لنا ال color كناخدو بها ال hexadécimal ديال، لاحظوا معايا هنايا une fois نكليكي على شي color كيعطيني ال hexadécimal ديالو، هنا هو ال couleur عندي هنايا. Donc تجينا مزيان، كتقلب هنايا عادي بام بام. وغادي نجيو لهاد اللعيبات، هاد اللعيبات باش غادي نشوفوهم غادي نمشيو للفيديو اولا غنمشيو لواحد التصويره اخرى اللي déjà انا اختاريتها هنايا ديال هاد الشبح. لاحظوا معايا هادو غادي نشوفوهم كاملين و sont vraiment efficaces بزاف د البلانات. مثلا كتكون عندك واحد التصويره وكيكونوا فيك des retouches اللي خصك ديرهم، مثلا بتحيد شي حبوب، بتحيد المهم بتصفي التصويره او شي حاجه. لاحظ معايا ان هادي نكليكي عليها بام، ولاحظ معايا هنا replace، هنا اش كيدير replace، ولكن هنا content aware. هاد ال content aware راه بحال هاد ال proximity match، بحال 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 بحال. Donc غالبا كنخدموا بهاد جوج. لاحظوا معايا une fois كتمشي تقدر تكبر وتصغر كيف ما هذا، تحيد ال hardness ولا تزيدها. Donc عقلوا معايا Alt clic droite كتبقى مبوانتي عليهم وكتلعب غير ب la souris. نصغروا هاد الجب وصافي، غير نكليكي هنا هو كيحسب، كيدير calcul على l'entourage ديالها وكيعمر هذيك الفراغ بديك اللعيبه اللي بغينا نحيدو حنا. مثلا لاحظوا معايا طاق، نصغروا هاد اللعيبه هنا، نمشيو لهادي طاق تحيدات طاق تحيدات طاق تحيدات، c'est bon حتى لهنا مزيان. الحاجه الثانيه هي هادي، هادي نفس الاخرى غير هي تشوف. لاحظ معايا ندير واحد contrôle Z باش نرجعو هذاك العجب عندي، contrôle Z contrôle Z. Voilà لاحظ معايا انا هاد البلاصه بغيت نحيدها. Donc كندير كنبوانتي على Alt كيعطيني، لاحظوا معايا كتبدل ال curseur كيتبدل، كنكليكي دابا هو خدا هادي، خداها في ال mémoire خداها. ملي غنمشي هنا لاحظوا معايا كيكوبي لي un touche، ملي غنكليكي هذيك العلامه plus كيدير لي هذاك ال copie ديال هذيك كيديرها في ديك البلاصه اللي كليكيت فيها. لاحظت معايا انا مثلا شوف انا غنمشي هنا وغندير عاوتاني بام وغنمشي هنا. لاحظ معايا لاحظ معايا لاحظتوها. Donc بحال هكا كتخدم هاد اللعيبه حتى لهنا مزيان. Contrôle Z contrôle Z contrôle Z contrôle Z. نمشيو للحاجه الاخرى اللي هي هادي. هادو اش كدير؟ نفس القضيه، كنكليكيو على ديك ال zone اللي بغينا نحيدوها وكنكليكيو كنجليسيو بام، هاي تبدلات. حيدو هاد اللعيبه كنكليكيو كنجليسيو contrôle بام بام contrôle Z contrôle Z contrôle Z contrôle D باش كنديسيليكسيونيو. لاحظوا معايا contrôle. وحاجه مهمه الا ما طراش لكم او لا، لاحظوا معايا انا كندير واحد سميتو هنايا ومشيت بديت نخدم شي حاجه ما غيعطينيش. علاش؟ ديما رد البال ال calque اللي خدام فيها، هذا مشكل. رد البال ال calque اللي خدام فيها حيتاش غتلقى فيها مشكل. Une fois تبان لك القضيه ما خداماش ضرب هنا طلينا. خاصني نسيليكسيوني هاد اللعيبه باش طرا لي هذاك الشيء اللي بغيت انا. Contrôle D، لاحظتوا معايا contrôle Z و contrôle D. الحاجه الاخرى اللي بقات لينا هنايا نفس المشكل ديال هادي. لاحظوا معايا مثلا حيت هاد اللعيبة بحال هكا باق بحال هكا نحيدها ولا analyzing progress. هنا مثلا كنخدموا بها الا كانت عندك شي بغيت دير ال correction ديال شي تصويره كانت ناقصه فيها شي حاجة وكتكملها بواحد البلاصة اخرى او شي حاجة. donc حتى لهنا مزيان. ومن بعد بقات لينا غير هادي. لاحظوا معايا هاد التصويره des fois كتكون مصور ولكن هذاك lumière ملي كتعكسك على عينيك تيولوا عينيك بحال هكا. donc باش كتكوريجي هاد اللعيبات بهاد ال red eye tool كتحيد هاد ال red هذيك. une fois نكليكي على لاحظوا معايا بام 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 ندير واحد plus ونديرو contrôle Z contrôle Z. انا مكبرش ديك عجب علاش. donc كتكليكي عليه voilà نفس القضية ديال هنا كتكليكي عليها ديال les calculs. المهم كتولي la correction. لاحظوا معايا ملي غنرجع contrôle zéro contrôle zéro contrôle zéro صغر. donc تحيد شوية ديك الحموريه اللي كانت عندنا. وغادي نشوفوا كيفاش كنقدروا نلونوا العينين كيفاش كنقدروا نديروا داكشي كامل. donc contrôle Z contrôle Z contrôle Z contrôle Z contrôle Z. ايوا غنمشيو لهنا. هادو des pins اللي عاديين brush كتكليك ماشي فيهم شي حاجة جديدة. هاد الطومبو تقريبا نفس الخدمة ديال هذاك، نفس الخدمة ديال ملي كنبغيو نروتوشيو شي حاجة كنكليكي alt كنمشي هنا نتوما نفس القضية. donc هذا ما عندنا به غرض حيت la fonction efficace على ديك اللعيبة. هذا تا هو ما غنخدموش به بزاف حاليا. ميمحى كنمحي بها هي راه تمحات علاش ما بانتش حيت عندي واحد التصويره اخرى كاينه لتحت une fois نحيدها. donc راه بانت تمحات contrôle Z. المهم انا الفيديو غادي فيه بالزربه باش يكون بالزربه يكون ما حيتاش ما فيه شي حاجة فهمتيني. انا l'introduction من بعد غادي نخدمو فيها. لاحظوا معايا هنايا غنمشيو نديرو l'opacité نهبطوها هذا ال gradient و كرييت واحد ال calque جديدة نديرها بوم. لاحظوا معايا مزيان effet زوين contrôle Z. هذا ملي كنبغيو نجليسيو شي حاجة لاحظوا معايا اش غيطرا. ما دار لي والو علاش حيتاش انا ال calque اللي اختاريت ما خداماش. donc كليكي على ديك اللعيبة voilà. لاحظتوا معايا اش كيطرا هنا. donc انا كتبغي تخرج شي حاجة كتبغي بينوكيو تكبر لي خنفرتو شي لعيبة تكبر العضلات تكبر كاين بزاف الحوايج كيخدموا هنايا. صافي تقريبا هذا plume اللي déjà شفنا. donc عادي خدمتها راه déjà شفت خدمتها في ال Illustrator راه باقيين في ال chaîne دخلوا شوفوا اللعيبة. هنا ملي كدور عليها كاملة باش كترجع sélection كدير contrôle entrée contrôle entrée كتبقى بوينت على contrôle كتورك على entrée. هنا تقدر تمشي هنايا وتعمرها بشي لون مثلا كدير contrôle sup كيعمرها لك بهاد ال couleur اللي كاين هنايا. sinon بغيت تبدل شي لون اخر contrôle sup تبدل لك اللون. ال texte عادي تا هو كتحل هذيك ديال ال texte كتكتب فيه داكشي اللي بغيتي كبر هادشي voilà. هنايا contrôle A زيد في زيد اي حاجة بدل ال couleur. donc basics داكشي ديال بصح مفيش شي حاجة حيتاش اغلبية دول les outils هما اللي شفنا في Illustrator نفس. من بعد غنولوا نشوفوا دابا غير les manipulations كيفاش كيداروا كيفاش نزيدوا ال shadow كيفاش نحيدوا luminosité كيفاش داكشي كامل غنشوفوه. donc الفيديو غيكون ساهل هنا. شفنا هاد les outils كاملين اللي كاينين هنايا هما اللي غنخدموا بهم تقريبا. ان شاء الله في الفيديو الثاني غنشوفوا كيفاش نقدروا نخدموا التصاور. السلام عليكم peace وما تنساوش خلوا commentaire زوين و j'aime و j'aime و partage. يلا السلام عليكم.